قاعد يتواصلون معي وايد ناس هالايام باوضاع تفشي فيروس الكورونا المستجد، ويقول لي قاعد احس بشيء غريب جديد علي ما صار فيني بالسابق، انه قاعد احس بعصبيه، احس انه ما عندي صبر على الناس الاحباب اللي بحياتي واسرتي. فيسالوني ليش قاعد يصير معي هالشيء؟ الجواب لاكثر حالات العصبيه او النرفزه هو ان هي جايه من القلق. القلق احيانا يكون مكبوت، واحيانا الانسان ما يعبر انه عنده قلق، ففي تفكير دائم، بالانجليزي نقول overthinking او تفكير مستمر. والتفكير المستمر هذا ياخذ مساحه ادراكيه داخل المخ وداخل العقل بشكل كبير جدا، بحيث انه ماكو مساحه لاي شيء ثاني. فالواحد يحس انه هو دائما مليء بالمخاوف وما يقدر يتحمل اي شيء، يتنرفز من كلمه صغيره، يعصب من شيء صغير، وهو ما كان كذي بالسابق. حاول تنتبه ان انت ممكن تكون قاعد تحس بقلق ومو قاعد تعبر عنه. شلون نتصرف لما يكون عندنا هذا الشعور؟ شفتوا لما تكونون بالطياره ويطلع الفيديو الارشادي ويقول اذا نزل الاكسجين ماسك البسه انت قبل ما تساعد الاخرين. احيانا العصبيه تكون لهذا السبب، ان احنا قاعد نعطي الناس كلها وقاعد نحترق ومو قاعد نفرغ القلق والمخاوف اللي عندنا، ونوصل مرحله من النرفزه اللي انا مو قادر اعطي. اذا بديت تحس انك دائما متنرفز دائما معصب، هذه العباره اللي بقول لك اياها: put on your oxygen mask first. حط انت قناع الاكسجين اول. يعني راجع نفسك، اقعد مع نفسك، شوف شنو مضايقك وحاول انك تتصرف فيه. اذا اللي مضايقك انه دائما انت متابع الاخبار، وقف متابعه الاخبار. اذا مضايقك ان انت ما اخذت وقت كافي من الراحه، اخذ وقت من الراحه. لا تحس بالذنب انك بالوقت اللي انت قاعد تعطي نفسك مو قاعد تعطي الاخرين. اذا انت من الناس اللي تبي تعطي دائما، اعرف ان انت مراجعتك لنفسك وقعدتك من نفسك واخذ قسط من الراحه هو عطاء للاخرين. اذا حسيت بعصبيه او نرفزه، عط نفسك مجال، ترى انت انسان، مو غلط انك احيانا تعصب وتتنرفز. حاول ترجع للاشياء اللي انت تعرف انها تريحك، اذا هي هوايه معينه او موسيقى او اكل انت تحبه او تاخذ شاور او تاخذ راحه او ترجع للروحانيات. كل هذا ممكن يساعد انك تخفف من القلق والهلع والعصبيه الداخليه عشان ما تتنرفز مع الاخرين. وفي مهاره مدروسه علميا بشكل واسع في هذا العصر، مهاره نسميها التامل او الحضور بالوعي الكامل، بالانجليزي اسمها meditation او mindfulness. وهذه مهاره اي واحد ممكن يطبقها. اسهل طريقه الواحد يطبقها ان انت في لحظه ما تحس ان الامور مو تحت سيطرتك وانك متنرفز، انك توقف وتاخذ 3 أنفاس عميقه بتركيز كل بالك فقط على النفس. كل الازعاج والحديث الداخلي في هذه اللحظات ممكن يوقف، وترجع لابسط شيء نمارسه كل يوم من غير ما نفكر فيه، اللي هو النفس. صدقوني مهاره التامل وممارستها عن طريق التركيز على النفس او التركيز على المشي او التركيز على شيء بسيط، ممكن حتى لو لحظات يهدي البال، يوخر النرفزه، وممكن ترجع لحياتك بشكل طبيعي. حاول انك تمارس روتين ورياضه ونوم بشكل طبيعي، هذا كذلك يخفف من العصبيه والنرفزه. ونتمنى لكم صحه نفسيه دائمه في هذه الاوقات، ولا ننسى ان هذه فتره وراح تعدي، وان شاء الله كلنا راح نكون بخير. تابعوا coronacarekw.com.